السلام عليكم. النهاردة هننزل زياد البحر لأول مرة في حياته. تعالوا بينا نشوف ايه اللي هيعمله زياد بالظبط وايه اللي هيحصل. قعدنا زياد شوية على الرمل بره البحر علشان ياخد على الجو، وبعد كده نزلناه البحر. حب البحر وما عادش عايز يطلع تاني. عجبكم الفيديو يا ريت تعملوا لنا لايك وتشتركوا معانا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد بنعمله.